إذا نسي الإنسان ركعة وسلم قبل إكمال صلاته فإن ذكر قريبا فإنه يأتي ببقية الصلاة ثم يجلس للتشهد ثم يسجد سجود السهو ثم يسلم. فقد ورد في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين ثم سلم فقام في ناحية المسجد، فقام له رجل يقال له ذو اليدين فقال: يا رسول الله، أنسيت أو قصرت الصلاة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: كل ذلك لم أفعل. فقال: بلى يا رسول الله. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحابة فأخبروه بوقوع ذلك، فأتى بالركعتين الباقيتين ثم سجد سجدتي السهو ثم سلم. وأما إذا كان الفاصل كثيرا فحينئذ تعيد الصلاة كاملة، وذلك لأنه لا بد من موالاة أطراف الصلاة بعضها مع بعض، وقد خفف في ذلك عن القاطع أو عن القطع اليسير.